بصي يا اختي، انت وهي بتحبي المكياج، مغرمه مكياج وميك اب، الفيديو ده ليك. تحبي بقى الحاجات الرخيصه اللي هي بقى الكوبي بقى والحاجات دي، الفيديو ده ليك. شايفين صناعه المكياج تحت بير السلم؟ هو ده المكياج اللي بيتعمل تحت بير السلم. ده بقى علبه الاي شادو ام 30 و50 جنيه. شايفين؟ بيجيب بالسرنجه كده وبيملى الفاونديشن اهو. املى يا عم الحاج. والله شبه الشوكولاته، انا اول ما شفتها اصلا قلت ده شوكولاته. شايفين بقى اهو. اديني. ايوه. استرخصوا انتوا بقى روح اشتروا بقى ايه علبة بتاع اي شادو بقى بنم 50 جنيه بقى، والباليتا بفرحانين بقى باليتة اي شادو بقى ب50 جنيه. هو ده. ويقول لك لا ايه ده الحاجة مستوردة، تروح تجيب الحاجة من الراجل يقول لك ده مستوردة يا انسة، ده مستوردة يا مدام. هو ده بقى المستورد، مستورد بس تحت بير السلم. شايفين بيعمل بايديه ازاي؟ بيلزق. بطط بطط. بيشتغل بذمة وضمير، بيكبس عليها عشان تلزق كويس. ده بقى عشان تبقوا تروحوا مثلا ايه، تقولوا له انا عايزه مثلا ايه، علبه فاونديشن او حاجه، يقوم عاطيكي بقى حاجه من دي. يقول لك ده رخيصه، ده انت لو لفيت المحلات كلها مش هتلاقي الاسعار اللي عندنا، فعلا مش هتلاقي الاسعار ولا الماتيريال دي. شايفين؟ شغالين. اهم حاجه النظافه، اهم حاجه النظافه. النظافه هي اللي بتسحب كده وتشد الزبون اللي عندهم. ما شاء الله. اهو. نظافه اهم حاجه ايه.